السلام عليكم. جبت لكم اليوم recette تاع tarte au citron باش on met en application هذيك la pâte brisée اللي درنا. Voilà, la pâte brisée تاعي جبتها عندها نص ساعة من الفريجيدير باش تولي لي طرية. Voilà, طرية comme ça je peux l'étaler tranquillement، ما نتعافرش معاها. نحطها ن étaler بشوية بشوية. شتيها لصقت لك parce que الدنيا ولات سخونة، تقدري تحطي غبيره نتاع فرينه، pas plus, vraiment pas plus, parce que درك ولات سخانه في الدار. Voilà, غبرة باش ما يلصقلكش ال rouleau في la pâte. Étaler finement parce que من بعد la pâte مع الطياب باش تقعد لكم croustillante. Une très bonne tarte au citron avec le cœur de citron. Du coup, je vais vous donner aussi la recette à le cœur de citron pour la crème au citron. Voilà, بهذه الطريقة هذه كي تحطيها في ال moule بال papier sulfurisé تعدلي الحراف نتاع ال moule تاعك jusqu'au bout بال papier. Voilà, ها من بعد تمحي ال papier تاعك تعدلي الحراف، s'il y a حرف زايد على خوه نحي وعدلي، قصي la pâte تاعك عادي، او دوك ندير انايا عادي، قصي ولقمي الحرف. Voilà, عدلي مليح باش تجي فيها les traces نتاع ال moule. عقبي ال rouleau ونقبيها فرشيطه، نحي هادوك الزوايد تاع العجين. Voilà, ديريهم boules، حطيهم في ال four يطيبوا مع la tarte، ياكلوهم الولاد. Voilà, une fourchette باش نديرو des trous. On préchauffe le four à 200. Entre temps راني حطيت la tarte تاعي في ال congélateur le temps اللي نوجد la crème ويسخن لي ال four un quart d'heure في ال congélateur. ودرك ن préparer le cœur de citron. واش لازمنا؟ لازمنا 3 عظمات كاملين et 3 jaunes d'œuf. 3 عظمات كاملين et 3 jaunes d'œuf. ال blanc d'œuf تاع 3 عظمات انا حطيته ليه في ال bol الصغير. سكر 200 غرام تاع سكر، دوك نقيس لكم قداه بالكاس. 200 مليلتر تاع ال jus de citron معصور ولا concentré ولا اللي عندك موجود في الدار. Moi j'ai un concentré de citron. راني قاعدة نعبر لكم 200 غرام تاع السكر في الكاس، جات كاس نيشان، كاس قد قد، كاس معمر للفم. Voilà, نحطو على هادوك 3 عظمات كاملين و les 3 jaunes d'œuf. نخبط غير بال fouet، j'ai pas besoin باش نحط يعني في الغوبو ولا بال mixeur ولا، juste يتخلط السكر مع العظام. هذا le jus de citron concentré 200 مليلتر، عبر كاس، هذاك الكاس تاني معمر. نحط في la casserole تاعي حاجة اللي تكون ثقيلة ما تلصقش. تقدروا انا ننصحكم تزيدوا une cuillère تاع مايزينا في هاد l'étape هادي قبل ما تحطوه فوق النار، une cuillère à soupe de maïzena باش هكا vous êtes sûr de ne pas rater la recette, parce que العظام ils sont très capricieux باش يطيبوا، قادرين ils font des grumeaux ولا كاش حاجة. للمبتدئات يحطوا مغرفه تاع عشا تاع مايزينا ويخلطوا normal. Une crème au citron, c'est encore plus bon. Voilà, il faut تحركي ما تغفليش عليها خلاص. ما تحركيش من قدامها، لا تليفون ولا تلفزيون ولا bébé sonner, rien, tu restes là. Voilà, هاي حكمت. نطفي النار، ن débarrasser، نحطها dans un autre récipient باش هكا تبرد. Avec la spatule c'est toujours plus facile، ديما ساهله تنحي كلش شي ما يبقى في la marmite. Voilà, هي سخونة وانا نزيد لها entre 80 ولا 100 غرام تاع زبدة. باش تجيك ملسه في الفم وتنحالها شويه l'acidité. Voilà, خلط مليح très très bien. انا ما نكذبش عليكم، هذه la tarte تاعي préférée. هاني جبت le fond tarte من ال congélateur، راح نحطو في ال four. ال four il est à 200 degrés. Le fait de la passer le congélateur, c'est que باش ما ديفورماش بزاف. Là راح نطلع les 3 blancs d'œufs هادوك اللي خلينا، نطلع نضرب بالضراب بال mixeur ب les fouets. Voilà, et je vais rajouter، راح نزيد 3 مغارف تاع سكر على 3 مرات. يعني نزيد، انا هنا خلطت شويه، زدت مغرف، زدت خلطتها مليح، زدت مغرف، ومن بعد نزيد نخلط مليح مليح ونزيد مغرف اخرى، مغرف كبيره تاع سكر. لازم تجي شويه حلوه باش تكونتراستي مع الذوق هذاك الحامض تاع الكريمه، ما يجيش حامض بزاف. كاين الناس اللي ما يحبوش الحماضه بزاف. Voilà, bien battre les œufs. Voilà. Le bec. Ça prouve بلي طالع مليح. Voilà, خرجت ال fond tarte تاعي، خليته برد شويه، يديروه محمر باش من بعد ما ينديش من la crème. نحط la crème تاعي كامله. Je laisse rien dans le bol, toujours avec la maryse. ومن بعد نسوي هذيك la crème فوق ال fond tarte avec la spatule هذه، بظهر مغرف، peu importe، المهم اللي عندك في الدار. ماهيش ملزومه هاد la spatule وهاد la maryse، non non، بالشي اللي كاين نديرو. ودوك تشوفوا même pour la meringue كنت قادره ندير في la poche وندير une douille pour faire des fleurs ولا ندير حاجه très sophistiquée، بصح حبيت ندير حاجه simple اللي اي مراه في الدار عندها، وسواء عندها الكانه ولا ما عندهاش. Elle va pas passer 10 heures à faire la tarte au citron. سويعه وطبقي وجديها القهوه تاع العشيه ولا الفطور تاع الصباح ولا كيما تحبي. Voilà, انا حطيت blanc d'œuf، on l'étale على كل السطح تاع الطارطه تاعنا. نروحو حتى الحراف، نقيسو الحراف تاع الكاطو، ماشي الحراف تاع ال moule، الحراف تاع ال gâteau quand même. Voilà, نسويوها مليح bien régulièrement، لازم بلايص كل يتقاسو. انا جبت la spatule هذه الكبيره باش نحي les traces. نتوما تقدروا ديروا موس، ظهر تاع موس كبير اللي يكون كبير ديروا به عادي جدا. هاني هزيت مغرف صغيره، je tapote، ندير كل حفر داير ساير ونزيد ندير من داخل juste pour avoir une forme jolie. C'est pas obligé la poche, les douilles وتقعدي تتفني. Bon لا بغيتي تتفني وعندك الوقت حاجتك. Voilà, avec le chalumeau قاعده نحرق من فوق في la tarte في la meringue. اللي ما عندهاش chalumeau تبقت من فوق ال four، ما ديروش قوي، تبقتو غير من الفوق، ولا لا عاد ما يقدرش تنقص في القوه نتاع ال four، تحط la tarte لتحت خلاص وتبقت ال four من الفوق وتعس. Voilà, la tarte تاعنا واجده. C'est bon pour la recette d'aujourd'hui. وهاد la base هادي de pâte brisée راح نديروها بزاف في les tartes. Voilà, بالصحه والهنا. حطيتها غطيتها pour demain matin ان شاء الله. Voilà, صحتكم، السلام عليكم.